يعني هاي كارثة بالحسين، يعني فريق القاسم ينزل بثمان لواعيب، شلون وين؟ شلون يلعبون؟ هي بال11 واذا صار عنده اصابة هم اللعبة تتوقف. ليش هيك الدوري الاتحادي العراقي عدنان درجال؟ يعني ذولا يمثلون سمعة محافظة. عاجل ورسميا نادي القاسم يلعب ب8 لاعبين أمام الكهرباء ويصاب له لاعب ويضطر الحكم إلى إيقاف المباراة وإنهاءها. كارثة هاي بالحسين. عدنان درجال يعني وين؟ بالدوري الصومالي ماكو هيك، بالدوري الأريتري ماكو هيك. يعني فريق ما تعطونا رواتب؟ المن يعني المن مسوين اتحاد والمن شو اسمه؟ عزلون نادي، عزلون.